السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على لعبة مميزة جدا وبرنامج تعليمي من خلال سكراتش. إزاي إن أنا أعمل زي سؤال التوصيل، إزاي إن أنا أقدر أوصل الإجابة في العمود ألف بالعمود ب. طبعا ممكن تشتغل الحكاية ديت لأي مادة أو أي منهج تعليمي زي ما أنت عاوز، عربي، حساب، رياضيات، ماس، أي حاجة أنت عاوز تعملها. عندك كمبيوتر، منهج كمبيوتر، أي حاجة. طيب يلا بينا بسرعة كده نشوف هنشتغل ازاي. هنعملها مثلا وليكن على الحيوانات. هاجي هنزل الكائن بتاعي ده واخلي مثلا 50% او 70% زي ما انا عاوز. خليه 70 اهوت. ابدأ احط الكائن بتاعي هنا. طيب بعد كده هبدأ اختار كائنات تانية، وليكن مثلا اي نوع من الحيوانات هنا، ونختار مثلا وليكن الدوج، دوج 2. هيبدأ ينزل الكائن بتاعي. هبدأ برضو اخله 70%، واختار كائن تاني. هنا كده انا اخترت اربع حيوانات معايا همت. ده هيفترض اللي هو العمود الف. اهم حاجه ان انت تظبط المكان بتاع كل كائن على حسب ما انت عاوز. طبعا ممكن تحط مكونات كمبيوتر هنا، ممكن تحط مساله. يعني ممكن حضرتك تفتح القايمه ديت سكراتش وتختار البنت. ممكن تكتب فيها بقى لو انت عاوز تعمل امتحان باللغه العربيه، لو انت عاوز تعمل امتحان رياضيات، لو انت عاوز تعمل دراسات اي ماده. ممكن نروح جايب مثلا المستطيل ده كده عشان بس ادي لها مظهر، بس مش اكتر من كده، مش محتاجه، مش مشكله. واجي هنا اروح جاي مختار حرف التي واكتب هنا، واختار لون مخالف، اي لون بقى انت عاوزه، وليكن لون ابيض مثلا عشان يبقى ظاهر اكتر. مثلا آه دولة في افريقيا يمر بها نهر النيل. دولة المصب، دولة زي اي حاجة بقى انت عاوز. يعني انا كتبت سؤال كده وخلاص، يعني تمام. آه طبعا انت ممكن تبدأ تكتب اللي انت عاوزه بقى على حسب ما انت عاوز تكتبه سؤال اي حاجة. وهنا وتبدأ تروح جاي ساحب هنا الكائن ده تحطه هنا كده مثلا. والعمود التاني تبدأ تكتب الدول الناحية دي اي حاجة. يبقى ممكن نعمل بالشكل ده، تمام كده. طيب نفس الحكايه، يبقى نعمل حرف التي ونكتب زي ما احنا عاوزين. طيب احنا هنعملها مثلا بالصور بديت. طبعا ممكن برضو ان انت تفتح القائمه وتختار ابلود سبرايت، وتكون جايب مثلا مكونات. لو انت عاوز تعمل مثلا الجهاز الهضمي، الجهاز الدوري، جهاز مش عارف العناصر الكيميائيه، صور تانية لحاجات تانية، حروف، قلب، اي حاجه انت عاوزها. يا اما ان انت تشتغل من خلال الرسام، يا اما ان انت تشتغل من خلال الابلود وتجيب صور جاهزه او حاجه جاهزه من على الانترنت. طيب عاوزين نحط مثلا ده، هنعتبر ان هو ناس اطفال او ناس صغيرين، ونختار البنت. ليه دي العمود التاني. وهجيب هنا دايرة، وهبدأ اختار الالوان بتاعتي، وليكن مثلا بالشكل ده. هنا انا عاملها من غير حدود، عاوز تعملها بحدود مفيش مشكلة اهوت، ممكن اعملها بحد. وهنا طبعا حجم الحد بتاعي لو انا عاوز ان انا اكبر اهوت. طيب وهكتب هنا، اجيب التكست واختار اللون الاول مخالف عشان يبقى ظاهر. وهكتب هنا مثلا بطة او دك، او زي ما انت عاوز بقى اللغه اللي انت عاوزها والشكل اللي انت عاوزها والحروف اللي انت عاوزها. بص انت يعني اعمل كل حاجه اللي انت شايفها صح من وجهه نظرك انت. تمام كده ببطه. طيب بعد كده الدايره دي كبيره، ممكن اخليها 70% مثلا، او حاطط هنا. تمام. طيب بنفس الطريقه هنعمل دبليكيت عشان يبقى نفس الشكل، لان مش عاوز اعمل كل واحده بدايره بشكل بلون وكلام من ده. لا، المفروض اسئله وانا محتاج ان يبقى كل حاجه نفس الشكل. وبالتالي هاخد سبرايت تاني كده، واروح جاي هنا كاتب مثلا قطه، واروح جاي ساحب ده حاطه هنا الاختيار التاني. بعد كده اروح اعمل دبليكيت، وهكتب مكان قطة، نكتب مثلا اسد، ونروح ساحبين حاطين هنا. هعمل كمان دبليكيت، واروح جاي هنا مسمي اخر حاجة معانا اللي هو كلب.
تمام. طيب يبقى كده انا اهوت ادي الايه العمود الف وادي العمود باء، وابدا ان انت بس ظبط الايه الاماكن بتاعت كل واحد من دول بحيث يبقى المكان بتاعه ثابت. طيب بعد ما انت ظبطت الاماكن واخترت المكان من وجهة نظرك ان هو ده انسب اماكن لكل حاجه، طبعا في حيوانات او في اشكال من دولت لهم كذا مظهر من المظاهر، لو انت حابب تختار مظهر مختلف عن المظهر ده انت حر براحتك مفيش مشكله. طبعا ممكن تشتغل على الالوان وتلونهم برضو انت ايه مفيش مشكله. وفي برضو انت هنا دي سبرايت 1 وسبرايت 2 وسبرايت 3 والكلام ده كله. طبعا هنا سبرايت 2 3 4 5 لان سبرايت 1 احنا عملناه وحذفناه. فهنا انت ممكن تكتب هنا برضو وتكتب هنا بطه، تكتب على ده قطة او قط. ده يسهل لك عملية ان انت تستدعي او انت لما تيجي تشتغل على الكائن او الاوبجكت بتاعك تبقى فاهم انت بتقول ايه. كلب. تمام. طيب هنضيف معانا كمان تو بوتون، زرارين. هناخد البوتون ده اهو، وهخلي برضه حجمه 70. طبعا الحجم والكلام ده لا خليها 80. الحجم والحاجات دي كلها ديت حسب ما انت ايه شايف من وجهة نظرك انت برضه. واعمل دبليكيت واخليه هنا. طيب هاجي على الاولاني ده وفي الكاستمز وهختار لون يظهر وهكتب هنا عادة زر ستارت كده يعني. زر الإعادة. هاجي على الزر التاني واكتب عليه خروج. تمام كده. طيب يبقى احنا عملنا زر الإعادة وزر الخروج. طيب يلا بينا نبدأ نشتغل. هي ايه الفكرة؟ الفكرة ان حضرتك بص انا هاجي على اي كائن من الكائنات ديت، في عندي هنا الاربع احتمالات. اما ان الطالب او اللي هيلعب يحط القطة دي على الشكل ده، وبالتالي دي اجابة ايه خاطئة. هنشوف يحصل ايه. طب لو ديت يبقى اجابة صحيحة. طب ما ممكن يحط على هنا وهنا، يبقى كل واحد منهم له كذا اكتر من احتمال. طيب يلا بينا نشوف هنبدأ ازاي. كمان فكرة ان احنا نزود كمان كائنين كمان، اللي هو شاشة تظهر كده يقول لي مثلا سؤال التوصيل او توصيل حيوانات او هيا بنا اي حاجة ممكن نعملها يعني. وفي ممكن ان احنا ندي كمان شاشة النهاية. طبعا ممكن اعمل ابلود. لو انا هضغط مثلا على ابلود سبرايت هنا كده هضغط عليها اهوت واختار مثلا شاشة زي شاشة النهاية ديت. طبعا هنا بيعمل امبورتنج بيعمل استيراد وظهرت ادي الشاشة اهيت. طبعا انت هنا اول ما ظهرت انت ممكن تظبط من الكاستمز عن طريق السلكت، تبدأ تحدد وتبدأ ان انت تكبر كده وتضخم بحيث ان انت لو عاوز ان هي تبقى بايه بحجم الشاشة كلها يعني او كده، بتبدأ ان انت تظبط الابعاد بتاعتها. تمام. يبقى دي الشاشه اللي هتظهر في النهايه. طيب ممكن ان احنا نعمل شاشه بدايه، ممكن ان انا اجيب برضو شاشه او اعملها اصممها، وممكن ان انا اعمل بالرسام عادي يعني. كل حاجه ممكن ان انا اعمل ديت وديت زي ما انا عاوز. هاجي هنا في الرسام واروح جاي مختار مستطيل مثلا زي ده اهوت. عاوز تعمله بشكل بحجم كامل مفيش مشكله. هاجي اعمله مثلا هنا واجي هنا على هنا تكست واقول هنا هيا بنا نوصل الاشكال. طبعا النصوص برضو زي ما انت حابب يعني، ديت حاجة ايه كل واحد بيختار النص او الكلام اللي هو عاوز يكتبه زي ما هو عاوز على حسب ما انت شايف ايه اللي انت تكتبه او كده. هيبقى نوصل الاشكال ديت اللي هتبدأ تظهر معايا في اول الايه البداية الشكل. يبقى احنا بنحط الكلام كده ونظبط اللي هنا هاي الابعاد بتاعتها. تمام كده خلاص تمام. طيب يلا بينا ان احنا نبدا نشتغل الاكواد والاوامر بتاعتنا. اول حاجه هنقدر نبدا بيها عشان خاطر الاشكال والشغل بتاعي كله عد في الخلفيه دلوقتي مش عاد ظاهر. فاول حاجه هنبدا بيها اللي هي شاشه البدايه بتاعه التوصيل ديت. طبعا ممكن برضو اسميها من هنا بس مش مشكله عادي. هاجي هنا اقول لها بصي
انا عاوز ديت تظهر معايا اول مره او اول ما ابدا بس. طيب وبعد كده تختفي، فهاجي اقول هنا من البرنت او من الاحداث عند النقر على العلم وين كليكت تبداي تظهري شو لمده مثلا ثانيتين. هي مش فيها كلام كتير ينجري يعني، فلمده بسيطه ممكن اكتب اعداد الاستاذ فلان الفلاني، ممكن اكتب اللي انا عاوزه يعني لمده ثانيتين، وبعد كده مش عاوزك تظهري تاني اختفي. يبقى لما اضغط على العلم هتبدا تظهر ظهر اختفت. طب بتاعت الاند بقى، طيب هو هل ينفع من البدايه ان انا اقول يلا اول ما ابدا يظهر النهايه؟ لا، وبالتالي هندخل في النهايه اقول له انت بعد اذنك اول ما ابدا اول ما اشتغل البرنامج بتاعي مش عاوز اشوفك اصلا. يبقى هنا وين مش عاوز اشوفك اختفي. نضغط كده على العلم هيبدا يظهر شاشه الترحيب او شاشه البدايه، وادي الكائنات بتاعتي اهي. تمام. طيب هنا كل الكائنات دي كانت في وضع انتظار، يعني كل دول انتظروا على مين؟ انتظروا شاشة البداية لما بدأت واشتغلت وبعدين ظهروا كلهم. تمام كده. طيب وبالتالي انا هعمل كود هنا للكل. هدخل في الكائن الاولاني واقول له هنا برضو عند لما اضغط على العلم وين كليكت اول ما اضغط انا عاوز حضرتك تختفي مش عاوزك تظهر. ازاي؟ ايوه من اول ما اضغط الوحيد اللي هيظهر معايا اللي هي شاشه البدايه، فانا عاوزك تختفي وبعدين تقعد لمده 3 ثواني وبعدين تظهري. طيب بس في حته كمان مهمه جدا، ايه هي؟ ممكن واحد وهو بيلعب او طالب او اي حد بيلعب يروح محرك لي الكائن بتاعي ده من مكانه ويحطه هنا يحطه هنا يحطه في اي مكان تاني، وبالتالي اقول له لا استنى، انا اخترت المكان ده بعنايه وانا حابب ان دايما البرنامج واللعبه بتاعتي تبدا من هنا، وبالتالي لازم اختار الجو تو اكس وواي اللي هو الاحداثيات. تمام. يبقى الكود ده او البلوكس اللي احنا عملناه ده هينحط في كل الاوامر دي. انا عندي 4 و4 8 و2 10، يبقى هينحط في ال10 اوامر. طب هسحب ده كده واروح احطه مثلا فين؟ في الدوج. ادخل في الدوج هنا الاقي نفس الاوامر اهيت. طيب بس هنا في حاجه مهمه، ايه هي؟ هل الاحداث السين والصاد ده بتاع الدوج؟ لا. يبقى هاجي اسحب دي كده واقول له لا، انت الوحيد اللي هغيرك، واجيب الاحداثي السين والصاد بتاع الدوج. تمام. واسحب بنفس الطريقه على اعمل مضاعفه ليه على كل الكائنات بلا استثناء. هندخل هنا ونبدا نكرر في كل الاوامر معانا. انا كده حطيت الايه الكود البلوكس بتاعي او مجموعه الاوامر في كل الكائنات، وجيت في النهايه والبدايه بس زودت عليهم برضو اللي هو الاحداثيات عشان تظهر في المكان اللي انا عاوزه تظهر فيه وتدنيها ثابته في نفس المكان. طيب يلا بينا نبدا باول كائن معانا وليكن الكائن بتاع القطه. طيب هنا انا قلت له الاماكن بتاعتك وقلت له الاحداثيات بتاعك وكل حاجه وعاوزك تختفي وبعدين تظهر بعد 3 ثواني. طيب وهنبدا نلعب، وطبعا طالما هلعب باستمرار يبقى هلعب اكتر من مره. يبقى هنيجي هنا نختار اللي هو الامر فور ايفر من الكنترول، وهاجي اقول له بص انا عندي احتمال، وطالما في احتمال يبقى في الامر اف. طيب ايه هو الاحتمال؟ احتمال ان المستخدم او اللاعب ان هو ياخد القطه دي ويحطها هنا، ادي واحد، واحتمال هنا ادي احتمال 2، واحتمال هنا ادي احتمال 3، وادي احتمال، يبقى عندي 4 احتمالات. يبقى اذا انا هاخد من اف ديت 4 اوامر، ادي 2 3 4 1 2 3 4 كل واحده بالاحتمال بتاعها. ايه اول احتمال عندك؟ هما كل احتمالات ان هو يلمس الكائن اللي قصاده، وبالتالي هنيجي هنا في السنسنج ونختار الامر تاتشنج، وهنا طبعا هيلمس ايه؟ هيلمس كائن مش هيلمس لون. هنا تاتشنج وتاتشنج. طيب اول واحده ان هو احتمال يلمس اللي احنا سميناه بطه، اللي هو الكائن اللي اسمه بطه ده اهو. يبقى هفتح القايمه واقول له احتمال ان هو يلمس البطه. طيب هل الاجابه كده لو هو اجى لمس ديت هل اجابه صحيحه ولا اجابه خاطئه؟ اجابه خاطئه. طيب تعال نقول له، ممكن اقول له من خلال الامر اللي اسمه say، تحدث هنا واقول له كده،
وممكن ان انا اقول له من خلال الساوند. هناخد من خلال الساوند من هنا الصوت اهوت. وطبعا الاجابه بتاعت البطه خاطئه، يبقى هنفتح هنا ديت مش هنقول الموعد، وهنختار الامر ريكورد واضغط على الزر الاحمر واقول wrong او خطأ او اجابه خاطئه واعمل ستوب، واخد مثلا الصوت اللي انا عاوزه واعمل سيف، واجي هنا اقول خطأ او اجابه خاطئه. تمام. طيب وارجع الكود، افتح الكود هنا اقول له اجابه خاطئه. طيب وطالما هي اجابه خطأ ايه اللي يحصل؟ اقول له بعد اذنك ارجع تاني مكانك، يعني الاجابه غلط. وبالتالي هنيجي من الموشن واختار الامر جو تو اكس وواي، بس اهم حاجه تبقى القيم ديت هي نفس قيمه البدايه، وبالتالي هكتبها سالب 1 3. تمام. طيب يبقى كده اول ما اجي لو انا جيت اجرب هيا بينا نتواصل، طبعا كله اختفى. هنا الدوك فيها مشكلة، انزل كده واسحب اغير المكان بتاعها مفيش مشكلة اهوت، يبقى ثابت هنا. طيب اجي هنا على البطة اهو، اضغط سحبت على كلمة بطة، هنا راح جاي ايه؟ قال لي اجابة خاطئة وراح راجع مكانه مباشرة. تمام. طيب في حالة ان انا جبت ديت على قطة، نبقى ناخد الناحية التانية اوقف المشروع واقول له قطة. في الحالة ديت هتبقى اجابة صحيحة لان دي قطة، فهنجيب الساوند واحطه هنا واختار منها الامر ريكورد واسجل اجابة صحيحة واعمل سيف واكتب هنا صح واي حاجة انا عاوزها، وافتح القائمة هنا كده واختار اجابة صحيحة. طب طالما ان الاجابة صح عندك احتمالين، اما ان انا اقول له برضو ارجع مكانك تاني، او اما ان انا اقول له لا خلاص السؤال ده خلاص خلص مش عدنا عاوزينه، يبقى هايد انتهى. طيب ونفس الحكاية هنيجي هنا، طب افرض اختار اسد، هيبقى ايه؟ هروح جاي مكرر الاثنين البلوكس اللي جوا دول، هتبقى الاجابة خطأ وارجع لمكان البداية. طب وافرض ان هو مش اختار اسد، لا اختار الاجابة كلب، اجابة على كلب، يبقى برضو نفس الحكاية، هروح جاي هنا واخد اجابة خاطئة دبليكيت واروح حاططها هنا. تمام. حضرتك هو ده الكود بتاع الكائن بتاعي. طيب انا ممكن اجي اسحب من اول هنا كده اهو، انزله كده بالراحة واروح ساحب الكود ده ورميه على الدوج واطلعه هنا فوق تاني، واجي هنا في الدوج اروح منزل بس الفوريفر ها تحت واقول له اول اجابة كانت البطة، كانت طبعا اجابة خاطئة. تاني اجابة كانت القطة، كانت طبعا برضو اجابة ايه؟ هطلع الاثنين دول بس كده بره، بص كده بالراحة معايا واروح جاي قايل لك كده لو كانت القطة يبقى اجابة خاطئة. طب لو اسد اجابة خاطئة. طب لو كلب اللي هي اخر حاجة اجابة كانت تبقى دي اجابة ايه؟ صحيح. يبقى اروح حذف دولي، وانا كنت عاين الاثنين اللي فوق همت، هروح منزلهم هنا تحت اهو واروح مدخلهم هنا. شوف يبقى انا عملت الايه البلوكس هو تمام. كل اللي انا هعمله بقى هعيد على اللي هو في الداك وفي اللاين برضو بنفس الطريقة. كملت الايه الاربع كائنات اللي عندي، وطبعا لو انا مصغر الكائنات ممكن ان احنا نعمل اكتر من كائنات، وحسب كل ايه مادة او كل حاجة مادة علمية انت بتشتغل عليها تقدر تعمل. طيب في عندي هنا ازرارين احنا عاوزين ايه لازمتهم. انا لو سحبت القطة مثلا كده على القطة والكلب على الكلب والبطة على البطة والأسد على الأسد، كده كله ايه؟ اختفى. كل الكائنات اللي هنا ديت اختفت. ليه؟ لأن أنا قلت له لو الإجابة صح اخفي كله. طيب عاوز أرجعهم عشان أبدأ سؤال أقفل وأفتح؟ لا. أمال احنا عاملين ليه زر الإعادة؟ يبقى هندخل هنا في زر الإعادة وأقول له إيه؟ أقول له أنا لما أضغط عليك، أصل دي زراير وبالتالي الزراير دي هتتنفذ وقتين، هينفذ أوامر عند الضغط عليها. يبقى هنا هرجع من الأحداث
واقول له عند النقر على الزر لما اضغط عليك ايه اللي يحصل؟ عاوزك تبث رساله برودكاست مسج 1. افتح كده واقول له انا عاوز الرساله، اقول له مثلا ايه، ارجعوا كلكم او ارجعوا اماكنكم. ارجعوا اماكنكم. ريتير، يعمل ريتيرن للكل. طيب يبقى انا كده قلت له رساله كلمه سر كده يعني. طيب يبقى هيجي في كل واحد من الايه الاربعه الكائنات اللي عندي واقول له بص، لما تستلم الرساله، لما تستلم كلمه السر اللي هي ارجعوا اماكنكم، ايه اللي يحصل؟ اول ما تستلم الامر تعمل عمليه اظهار او ظهور. يعني ادخل هنا في اللوكس واقول له شو، واقول له كمان انا عاوزك ترجع في المكان بتاعك اللي هو ده، اللي هو اللي احنا متفقين عليه. طيب نفس الطريقة هنكرر الكود ده في الاربع كائنات، بس كل اللي هنعدله اللي هو الامر بتاع الجوتو اكس واي اللي هو الاحداثيات بتاعي. كده طبعا احنا عملنا هنا الاعادة. يبقى احنا جينا في زر الاعادة اهوت، قلت له بس لي ارجعوا اماكنكم. جيت في كل واحد من الكائنات اللي هم الاساسية بتاعتي، قلت له لما تستلم الرسالة بتاعت ارجعوا في اماكنكم، ارجع للمكان اللي انت جاي منه وارجع في نفس الايه الاحداثيات بتاعه. تمام. جيت هنا في كلام اهم حاجه وانت بتنقل لو هتعمل مضاعفه تاخد بالك من قيم الاحداثيات اللي احنا عملناها عشان مش يبقى فيها مشكله او خطا. تمام. طيب نيجي نضغط على زر الاعاده، راح جاي كل الكائنات ايه رجعت مكانها. طيب انت عامل لي كمان زر الخروج صح؟ هندخل في زر الخروج، احنا مش عملنا فيه غير الاحداثيات لحد دلوقتي. طيب هنشتغل نقول فيه كده. له برضو زي ما عملنا في زر الاعاده، هقول له هنا برضو من الاحداث عند النقر عليه على الزر يعني وين ذا سبرايت كليكت، لما اضغط على الازرار عاوزك تبثلي برضو، بس تبثلي كلمه سر باسم فينيش او النهايه. طيب ولما كل الزراير بالكامل تسمعها تختفي بما فيهم اني، يبقى هقول له هنا لما استلم الرسالة when I received، لما استلم الرسالة بتاعت النهاية ايه اللي يحصل؟ اختفي. بس البلوكس التاني دهوت when I received النهاية هاي هنحطه في كل الكائنات بتاعتي، نحطه بقى في اي مكان، دي مش مشكلة، انا مش فيها احداثيات ولا فيها مشكلة. تمام. يلا نطبق كده اللي هو الكود بتاع عند استلام الرسالة بتاعت النهاية، اعمل لي اختفاء في كله بما فيهم الشاشة بتاعت البداية كمان اهي. تمام. طيب امال شاشة النهاية ديت بقى مش دي واجهتها كده؟ ايوه دي واجهتها ان هي تظهر ازاي؟ قلت لها لما ابدأ اظهري في المكان الفلاني واختفي، مش عاوزك تظهري اصلا. طيب هنا هقولها لما تستلمي الرسالة when I received، لما تستلمي الرسالة بتاعت النهاية اظهري، ده وقتك. يبقى هنا ادي شو اظهري. طيب نجرب المشروع كده بسرعة مع بعض. هيا بنا ادي شاشة البداية، ادي هنا البرنامج، ادي قطة احطها على البطة خطأ وراحت جاي ايه رجع مكانها. طب احط القطة على القطة اجابة صحيحة واختفت. احط ديت على الاسد مثلا غلط، احطه على الكلب اختفت. البطة احطها على البطة. وزي ما قلنا ان احنا ممكن نطبق على اي حاجة، اسد على الاسد هو تمام. نعمل اعادة كلهاتهم رجعوا في اماكنهم. طيب نعمل خروج ذا اند. عندي هنا البطة، هندخل هنا اكيد الكود بتاع الكود هنا مش موجود الكود بتاعها، هنيجي هنا نحط لها الكود بتاعها برضو when I received النهاية. مش عاوزك تظهري بعد اذنك تاني. هايت شغل. اول ما تظهر انا مش محتاج العب، هعمل خروج بس على طول كده كل الكائنات اختفت وظهر معايا شاشة النهاية. اتمنى اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش تتابعوا قائمة التشغيل الخاصة بسكراتش. سلام.